من زوجها؟ كانت متزوجة، كان زوجها الحسن ابن علي ابن أبي طالب. كانت أم إسحاق زوجة الحسن عليه السلام. يوم من الأيام تقول الرواية كانت جالسة مع الإمام الحسن، قالت له يا ابن رسول الله صلى الله عليه وآله، أنا أتمنى أصير عندي ذرية منك، ولد ابنية أي طفل. قالها أنت ما تصير عندك ذرية من عندي، لكن أنا أموت ويصير عندك ذرية من أخوي الحسين عليه السلام. أنا أموت ويتزوجك الحسين ويصير عندك ذرية من الحسين. وبالفعل 7 صفر استشهد الإمام سلام الله عليه الحسن المجتبى، وتزوج الحسين من أم إسحاق زوجة أخيه الحسن. حتى لا يجي واحد اليوم عندنا بالمجتمع ويقول شلون أنا أتزوج مرة أخوي، ما يصير وحرام وعيب. عم الحسين سواها مو أنت شنو أمام الحسين عليه السلام؟ الحسين تزوج مرة أخوه، مسألة طبيعية، هذا حلال وحرام. موضوع الشاهد الكلام يطول المقام عن ذكري. فتزوجت أم إسحاق من أبي عبد الله الحسين وأنجبت له رقية. تعلق قلب الحسين بهذه الطفلة. تعرف ليش؟ قلب الحسين عنده هواي بنات، لأن كانت منية أخوه الحسن عليه السلام. الحسن عليه السلام، الحسين يحب الحسن عليه السلام. الحسن والحسين إماما إن قاما وإن قعدا. رقية باب من أبواب الحوائج. أقلها سيدتي رقية يا بنت الحسين عندنا حوائج، عندنا مرضى، ينقلون للأخوان أكو مريض وحالته مستعصية جدا. المريض جاسم راضي، أسأل من الله تبارك وتعالى وبحق صاحبة هذه الليلة أن يلبسه ثوب الصحة والعافية بحق محمد وآل محمد، بحق رقية عليه السلام صاحبة هذه الليلة، إن شاء الله تبارك وتعالى أن لا ترد هذه الأيدي إن شاء الله تبارك وتعالى. نعم، هذه الطفلة يوم من الأيام جاءت إلى مولاتنا زينب تبكي بكاء شديد، تقول أنا رأيت والدي في عالم الرؤيا والآن أريد أبي. سمع اللعين قال ما هذه الضجة؟ قال له لا، هاي طفلة بنت الحسين تقول أريد أبوي. قال أرسلوا إليها برأس أبيها أبي عبد الله الحسين. جاءوا بالرأس الشريف بطبق ومغطى بمنديل، وضعوه أمام هذه الطفلة. هسه احنا عادة أنه الطفل اللي يبكي يسكتونه أنه بلعابة، يسكتونه فرد شيء، يسكتونه براس مقطوع راس أبوه من هوان الدنيا على الله. قالت عمة زينب أنا لا أريد طعام، أنا أريد أبي الحسين. زينب سلام الله عليها رفعت المنديل، وإذا بمولاتنا رقية سلام الله عليها نظرت إلى رأس المولى أبي عبد الله الحسين سلام الله عليه. شاعر آل محمد الله يوفقه إن شاء الله يجسد هذه الصورة بأبيات كأني بلسان حاله. تقول شاوين كل هاي الليالي يا أبويا. ليلة رقية عزيزة الحسين حبيبة الحسين، هاي اللي كانت تفرج سجادة الحسين وتقول أبويا تصلى عليها. شافت راس ابوها الحسين جايبين بطشيت، تقول لك شاوين شاوين كل هاي الليالي. شويه وتطيني صوتها. بويا الليالي الليالي ما ناشدت عني يا غالي بويا يا غالي. اسمع شو تقول له، تخاطب راس الحسين تقول له ابويا من يوم 10 محرم ولغاية هذا اليوم انا انشد عليك، انت ولا مرة سألت علي ليش هيك بويا؟ ما ناشدت عني يا غالي يا غالي يا غالي بويا، انا بطولك ردت توقف قبالي يا بويا، انا بطولك
بدت توقف قبال راسي بطشت ترجع لتالي يا ابوي، راسي بطشت ترجع لتالي، تقول له يا ابويا شمت موت اشمك. خاطب الراس وزينب تباوى عليها والعلويات والامام زين العابدين، يا ابويا شمت موت اشمك اشمك وبلهفة الصدر يضمك، خضبت وجهي بفيض دمك واخر انفاسي بقت يمك. كنا عندنا بناتها، شايف البنية من تغيب عنها يا ابوها فترة وترجع لها السوالف لك. ابويا عمو جاب لي دشداشة، ماما خذتني جابت لي ملاعيب، خالو جاب لي هاي الهدية لعابة، رقية وتهم مثل هاي البنات، شوي يكسر لي قلبك. عندنا حوائج هاي الليلة. رقية مثل هاي البنات وما شافت ابوها من بعد فترة جفاء وتخاطب، ولكن رقية شافت تقول له يا ابويا انتوني توجعني من احاجيك، يا ابويا انتوني توجعني من حاجيك، من حاجيك وضلوعي ترجف من صدري. فدوى لها العبرات هاي انا وضلوعي ترجف من صدريك، افتح عيونك خلنا غيك يا ابويا. ابويا باوى علي يا حسين، افتح عيونك خلنا غيك، انا اغيك وتسليني على مصابي واسليك. تراني تحيرت يا والد بيك، يا ابويا اشقد بجيت عليك وعمت عيني يا بن البواجي، ما نجدك يا غالي محبسك وين شرط لا تنجد انت على التراجي يا ابويا. خلوا تراجي جبت لي اياه ابويا يا حسين. وقت هاي الطفلة تصيح ابويا ابويا على راس ابوها الامام الحسين سلام الله عليه، لاحت منها اخفاء، سكتت الطفلة. زينب سكت العلويات، علويات سكتت. رقية نامت، رقية ما نايمة تعبانة، خلنها تنام على راس ابوها. جاء الامام زين العابدين، عم يا زينب عم يا زينب قوم ليها، عم يا زينب قوم ليها وشيليها من راس الولي. تحرق القلب رقية، شيليها من راس الوليغة. ليش عم علي خليها نايمة؟ عم ماتت الطفلة من بجيها من بجيها من بجيها، ماتت الطفلة من بجيها، اخت انكسر قلبها، اخت انكسر قلب عليها. ضجت الخربة بالبكاء والنوح على رقية، لكن ارادوا من زينب ان تغسلها. زينب قالت لهم انا ما اقدر، انا حد وياكم للمدينة، انا ميتة، لا تشوفوني واقفة، انا ميتة حد وياكم للمدينة اوصل الاطفال والعيال مثل ما وصيت الحسين. جابوا لها مغسلة تغسل. شوف هذا المنظر المؤلم، اجت المغسلة كشفت عن جسدها الطاهر، شافت البتون زرق، قالت لهم ما اغسلها واخروها عني. ليش يا مغسلة؟ قالت لهم هاي مريضة، تونها سود، تونها زرق. الله اكبر.
هنا باوعد زينب تقولها تقولين على بنت الحسين مريضة متونها زريب، تقولها من جلة الوايدين علي انا. هاي زينب الصيحة واحنا ويا زينب. من جلة الوايدين انا علينا يضربونا ونشقر بدينا. هاي اثار الصياط لما يضربونا ونشقر بدينا ويشتمون حامينا ولينا. لكن يا مغسلة عتبة مو عليك، عتبة على واحد بس، عتبة على حامي الضعينة ابو فاضل خويا، عتبة على حامي الضعينة عباس خويا قوم لنا. عباس يا خويا ولينا وشفنا الذي ما شايفينه، وشفنا الذي ما شايفينه. رجع الضعن من الشام وين راحوا الى كربلاء، لكن زينب مستحية من الحسين. شلون راح توقف يم قبر الحسين وش تقول؟ والحسين خلى رقية امانة يم زينب. اخي زينب هاي الاطفال امانة برقبتك، شلون راح توقف يم الحسين وش تخاطبه وصلت؟ شو تقول له؟ بالله تقول له يا حسين يا حسين زينب من وفدها، يا حسين زينب من عفتها للشام دول وقتها. انا وقتها واليوم جت يلد اللداء، تقول لك وصيتك نفذتها يا والاطفال يم قوق جبد. خويا هاي الامانه ابو علي اسمع، والاطفال يم قبرك جبتها خويا وعن طفلتك لو ناشدتها. وهذا الموقف المؤلم زينب عن طفلتك لو ناشدتها بالشام يا بنود بنتها. انا بالشام يا ابن ام دفنتها صغيرة وما بطل فد يوم وانهايش اقول لك من تناشد خويا وانها اجاها الموت لارض الشام وانها عمرها وبالغرب ماتت رقية، عمرها وبالغرب ماتت رقية. اخر موقف استجابة الدعاء والله هاي الليلة كنا عندنا حوائج وعندنا مرضى ومصيبنا بالدعاء ايضا. هواي من اخوتنا بكل المجالس نروح يا من لوين ما تروحون ادعونا، عندنا امراض مستعصية بيت الدعاء. ها عندما رجع ضعن زينب من كربلاء الى المدينة واجت طبت ام البنين وبجت ويا زينب ويا العلويات. لكن اسمع موقف ام البنين، اجت ام البنين تباوع بوجوه العلويات وحده تشوف من اللي موجودة من اللي ما موجودة. مولاتنا زينب تسألها تقولها يما يا ام البنين علي من الدوري، تقولها من عبيجن ما انعزل كان. راحت الزلم يا زينب بعد، انا ما انعزل كان من عبيجن ولابو اليمه بدليلي. اسمع سؤال ام البنين، ولابو اليمه بدليلي من عبيجن عباية صغيرة ماكو. عرفت علي من تسأل ام البنين؟ انا عباية صغيرة ماكو من عبيجن يا زينب وين خليت رقية؟
يما يا زينب وين خليت رقية تقلها الدغر ما قدر الهلال تجي تيمة ولا غيرك لعد قلبي انا يتيمة الك بالشام يا يما يا يما الك بالشام يا يما يتيمة يتيمة على راس السبط ماتت رقية مأجورين إن شاء الله وأجرنا وأجركم على صاحبة هذه الليلة مولاتنا حبيبة الحسين عزيزة الحسين فلة قلب الحسين مولاتنا رقية سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وآل محمد لا تفرق جمعنا هذا إلا بخير. اللهم شافي مرضانا لا سيما المنظورين الرابدين في البيوت والمستشفيات الذين دعونا من أجلهم، اللهم شافهم بشفائك.